جاي اتكلم معاكم النهارده عن السكار نيش. فتره كده كنت نزلت حاله ان عملنا تصليح لنيش عن طريق المهبل، بس قلت لكم هنعمل بقى فيديو نتكلم فيه يعني ايه نيش اصلا. اي ندبه في الجسم، اي جرح في الجسم عموما لما بيتصلح بيسيب ندبه مكانه، وبالتالي برضو جرح قيصريه الفتح اللي في الرحم ده بيسيب زي ندبه كده مكان الفتح ده. وزي برضو ما احنا اي حد بني ادم في الدنيا بيختلف عن التاني شكل الندبه اللي ممكن تتكون في الجرح. لو ضربنا مثال جرح القيصريه، في واحده ممكن تولد قيصري وما يبانش غير خط خفيف جدا مكان الفتح، في واحده ممكن تعمل حاجه اسمها كيلويد شكله كبير وسميك، ده شكل مش حلو. والعامل ده من العوامل اللي مش مرتبطه بشكل كبير بطريقه تقفيل الجرح ولا الخياطه ولا النظافه ولا التعقيم ولا القصه دي. الحته دي مرتبطه اكتر حاجه بطبيعه جوه الرحم نفسه، الفتح اللي في الرحم بيتقفل بطريقه معينه بنحافظ على تعقيم. بس برضه للاسف في بعض السيدات بيبقى عندهم نسبه الالتئام بتاعتهم ضعيفه شويه، فبتعمل زي ندبه او زي ضعف في مكان الفتح القيصري اللي احنا صلحناه. فالمكان ده بيعمل حاجه زي جيب كده، بتلاقي الرحم ماشي سمك واحد واحد، ويجي عند جرح القيصريه يبدا السمك اللي موجود يقل ويعمل حته مثلثه كده تحت جرح القيصريه. الحته دي بتبقى عرضه ان هي تجمع سوائل والتهابات، ممكن تعمل اعراض زي الم بعد الدوره الشهريه، ممكن تعمل تنقيط دم بعد الدوره الشهريه. والنيش ده نسبته موجوده تقريبا ب 60% من الحالات اللي بتولد قيصري، نسبته كبيره جدا. بس النسبه اللي بتحتاج تدخل او تصليح او بتعمل مشاكل واضحه لا تتعدى ال 10%.